L'équipe، حبيت نهضر هاد ال message نوصلو، ماشي غير هاد la cliente اللي دوكا زعفت، ليكم كامل. كي تحكموا rendez-vous وتجوا l'institut تاعي، ماشي كيما ندير لكمش انا تزعفوا. C'est pas obligé انا ندير لكم. انا باش ما عندي équipe، معناتها équipe professionnelle. وهذيك الطفلة اللي حقرتيها بالعين وقلتي لها non ما ديريليش الفيلر، هذيك هي اللي دارت لي انا الفيلر من قبيلة. غسلتو خرج شعري شامخ. OK، انا ما نديرش les soins capillaires، انا ما ندير والو، انا ندير tout ce qui est coloration. عيب عليا لو كان تجي تصبغي شعرك وماشي انا ندير لك، نمد لك يتمسخروا بيك. ما les soins capillaires ماشي خدمتي. اللي دارت لي le soin هي اللي كانت حدير لك وانتي استحقرتيها بالعين. الناس اللي تحقروا بالعين ما نسحقهمش يجوني. حاجة الاولى. حاجة deuxième، c'est pas obligé انا ندير لكم. انا مختصة في ال coloration، في الماكياج، c'est tout. تقولي لها لا لا c'est pas sérieux، وكيفاش انايا كي جيت هي راحت وانا تفاهمت معاها، انا عيطتي شديت لك rendez-vous، تحبس التم. ماشي انا اللي ندير لك انا ولا دير لك هي، c'est كيف كيف. انا هي اللي دارت لي. انا ما نديرش انا les soins capillaires، انا ندير coloration، les balayages، maquillage العرايس انا ندير لكم. حاجة واحدة اخرى ماهيش خدمتي. L'esthétique وماشي انا اللي ندير لكم. هذه هي. S'il vous plaît، كي تجو عرفوا كيفاش تهضروا مع l'équipe اللي يخدموا معايا، ماشي يخدموا عندي، parce que انايا le propriétaire وما نهضرش معاهم بهذيك la façon، parce que العباد اللي يستحقروا بالعين ما نسحقهمش يجوني. وانا خرجت parce que كان عندي rendez-vous مع وحده باش تجي دير les mèches، لقيتها دارت retard تاع ساعه، ما عيطت ما بانت. رفدت طوموبيلتي جيت خارجه. انا ما نقعدش نستنى فيكم، يا تجي في الوقت ندير لك، ما تجيش في الوقت راحت بلاصتك. هذه هي. ومرة الجاية لما تكون ماشي sûre حتجي، ماذا بك عيطي. هذه ماناش خدامين حنا عندك، حنا ماشي خدامات ديالك. كي تشوفي روحك بلي ما راكيش جاية ما تعيطيش وتشدي rendez-vous. Sinon ولا كش ما طاح لك مشكل عيطي قولي n'annuler rendez-vous تاعي ولا بعتي message، ما فيها والو هادي. Parce que ما تجيش انت، كاين اللي يحبوا يجوا، ماشي على جالك ما نشدو لا من لا من. خرجت نشري نجوى basket parce que basket تاعها تقطعت. كنت جايزة على Signature، تفكرت المشوي ديالو، قالت طوموبيل في نص طريق، دخلت direct ما قدرتش. انا عند Signature. على بالي دوك تقولوا يا دار مع من راني وحدي. عبالكم من داك مليح واحد يقعد وحده. والله انا ماركيت كي يكون وحدي يكون à l'aise، يكون bien. Bonjour، bonne journée. بت عند ماما بالسيف باش نط، بالسيف بالسيف بالسيف. وعرفت غير النوض زلقه راني في صالوني، نقدر à peine نروح. هاكم تشوفوا. معليش قولوا لي الفنيانات واش راكم رايحين ديروا اليوم؟ انا مشتاقة نريح journée واحدة برك في الدار ما ندير والو. مشتاقة مشتاقة مشتاقة، عييت بالخدمه، عييت. اليوم la journée كاع راني هنا في الصالون، عندي شوية la charge تاع الخدمة. راني حابة ندير hydrafacial، ان شاء الله برك يكفيني الوقت باش نستيكي شوية روحي. حابة ندير épilation ب la cire، راني حابة هكذايا ما باليش. راني حابة ندير peeling رجلي من ايامات العيد ما درتش، راني حابة ندير. ان شاء الله يكفيني الوقت باش ندير اليوم. حبيت répondre للناس اللي اي تحوس على les formations تاع ماكينة، parce que وليتو تعيطوا في ال salon de coiffure. حبيت نقول لكم ما رانيش حابة نديرها دوكا، parce que على بالي دوكا راكم مع الفروض والاختبارات مع الباك وكل حاجة. قلت معليش خلو يجوز ال bac، après ال bac ندير لكم formation هنا في Alger ونديرها لكم في وهران. سما دوك نشوف مع l'assistante تاعي المساعدة تاعي نديرو programme ونجي هنا ن partager لكم كلش. OK حبيباتي، parce que ما ريحتش كامل وكنت حندير هاد الايامات وما تخممت، قلت لا لا راهم على الاختبارات، خليهم يركزوا في القراية تاعهم ومن بعد كلش ساهل. خلوا لي برك انا دوكا راني مع l'institut تاعي ومع خدمتي وكلش، وانتم راكم مع الاختبارات تاعكم. Après ساهل ندير لكم programme نحطه لكم. Facial وتشي راه حميمر، اما عندي هنا les plaques rouges، عندي هنايا تاني une plaque rouge، c'est normal parce que soin de visage en profondeur، سما la peau تاعي sensible. Mais نقات لي très très bien وتشي ولات فيه واحد l'éclat بزاف هايلة. اللي ما عرفش hydrafacial، hydrafacial هو soin de visage en profondeur، ينقي لك وجهك من الاعماق، ينحي لك هذيك les sébums، ينحي لك les points noirs، ينحي لك هذيك la peau morte، hydrater لك la peau تاعك بزاف بزاف هايل هاد le soin، غير ما تراطيوهش. ودوك نحط لكم فيديو اللي فيه quelques étapes تاع le soin هدايا، parce que ما كاش اللي كان يصورني وما نقدرش نصور لكم كلش. ودرت معاه تاني modelage، دارت لي modelage، رقدت. درت ثاني soin des pieds classique، نقيت رجليا حاشاكم، درت ال gommage ال masque، هي beaucoup plus في تفارتيا، نحيت كاع ديك la cuticule la peau morte هذيك، ما حبيتش ندير vernis على جال صلات. Voilà درت soin classique. وشوفوا وجهي راني هاني ni maquillage ni filtre ni والو. شوفوا la peau تاعي كيفاش راهي، راني شوية حمراء c'est normal، mais شوفوا هذيك l'éclat اللي راهي في وجهي.